اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما.
اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم
انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما